اعملي الشرطه بقى. الشرطه دي ايوه اجيب قشطه وهي بتضحك. يلا لا الشرطه بتاعت ليه اللي انت عملتيه. ايوه حلوه ماشي. جيبها بقى قشطه وهي بتسال. انت غبي. ما بزار ولا بتك. يلا يا جنات كملي الايه. وسكت. اتوسكت؟ اه اهي. معاش ولا كان اللي وسكت؟ وسكت من الان ده. ماشي. ماشي الشرطة دي بقى. اه الشرطة دي بقى. القلم بقى يمسح ما بيكتبش. خلاص؟ لا. طب استنى. الله حلو. ايه انت ماشي. هلو الفيديو؟ خلاص يا يوسف.